تأخرتي؟ لبين ما جهزت لكم أكلة طيبة. وشو جايبة معك؟ حراو بإصبعه. لك ايه شو هاد؟ أطيب حراو بإصبعه باكله بحياتي، لك سلم ايديك. 100 صحة وهنا. صدقيني صدقيني اشطر طباخة ما بيطلع معها مثل طبخك. هيك ايه والله معك حق، اتاريك يا درسانة شاطرة بالطبخ، نيال وجوزك عليكي. ايه خلص بقى والله خجلتوني. ايه وصال، شلون لقيتي للحراق باصبعه؟ بياخذ العقل مو؟ ايه بس يعني لو قلتي لي انه بدك تعملي حراق باصبعه كنت رحت ساعدتك. لا تقبريني ما في داعي، انا ما كنت عامله حسابي انه بدي اعملها، بس جوزي يقبر قلبي اشتهاها، انا حبيت احسب حسابكم. يي بعت لي حمى على هالنسوه. يا شو نسيتي؟ نسيت طبق الحلو. ايه منيح اللي نسيتي، لانه ليكن الحلو قدامكم، مدوا ايدكم. لا ما بيصير، انا اشتهيتكم فيه وعملته مخصوص مشانكم. رح اروح اخطف حالي بسرعة على البيت وارجع اجيبه. ايه؟ ايه؟ يلا ما تطول. ايه لا تطولي، وخلي الباب مفتوح. مزوقة هالبنت مزوقة كثير.